يلا افرديه. انا مش عارفه الفرشه راحت فين، تعرفي تفرديها بدي؟ يلا. لا، هتبهدلي الدنيا. يلا شاطره. ايه الجمال ده؟ هو احنا مش هنحط فيها فلفل ولا طماطم يا ديدا؟ هنحط. يعني انت هترضي ان احنا نحط فيها فلفل عشان انا هاكل منها؟ اه. بجد؟ اه. طب وانت هتعملي ايه؟ هاكل بالسوسيس. طب ما احنا هنحط جنب السوسيس فلفل. لا، مش عايزة فلفل معايا. طب خلاص ما نحطش فلفل اصلا، وبعد كده نحط ايه؟ سوسيس بس. وريني كده. طب والله يا وطماطم دودو بس. تنفعي. وطماطم طماطم بس؟ بصي لي كده. مين القمر؟ انا. يلا حلو. حبة الكاتشب ولا احط لك تاني؟ حطي تاني بس كتير. طب ما خلاص كده بقى، ما تفرديهوش.